اهلا وسهلا البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وبخير وعلى خير وانتم تشوفوا هذا الفيديو. معكم شيوات وتدبر شاشو. قبل ما نبداو لا فيديو تاع نهار اليوم نصلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام ونشوفوا لا فيديو للاخير ونبارطاجيوه مع الاصدقاء والاقارب لكي تعم الفائده. اليوم البنات جبت لكم تدبيره بزاف هايله، كاين بزاف اللي قالوا لي عليها يعني وما درتهاش بعين الاعتبار. اليوم قلت نسيها ولما لا ونبارطاجيها مع خياتي وحبابي وانتم يعني اللي يعرف واحد راه مريض بالسعله ولا يقولها له باش يسيها ويعطيني يعني النتيجه، يعطيكم النتيجه. نبداو بالمقادير وطريقه التحضير مباشره. هنا واش راح نديرو؟ كما قلنا راح نديرو يعني سيرو كما اللي يتباع في المحلات في الصيدليات وهذيك، يعني يتشبه له. وقالوا لي بزاف افيكاس البنات اللي راهم مرض بالسعله ولا تعرفوا كش واحد بالسعله، يعني خرجوا هذه سيرو كي الحسنه. انا قالته لي اختي قالته لها مرتلوسها عندها بنتها مريضه، ان شاء الله ربي يشفيها. قالت لها هاد الوصفه اعطيها يعني خرجيها مديها للناس اللي تشوفيهم مرض بالسعله ولا قولي لهم يدعوا لي لبنتي باللي راهي مريضه، ان شاء الله ربي يشفي لها بنتها ان شاء الله. هذه هي البنات ودعوا معاها ان شاء الله ربي يشفي لها بنتها. واش عندي هنا في المقادير البنات؟ عندي 3 كيسان تاع الماء كما شفتوا، كنت درتهم 3 كيسان معمرين. عندي هنايا الاكليل الجبلي هكذا، كل كاس نديرو فيه ملعقه تاع اكليل. واش نديرو؟ نحطوهم في صفايه ونشلوهم مليح يعني باش تتنحى لهم هذيك لا بوسيير. كيما نعرفوا الاعشاب يعني يتباعوا عند العشاب وفي شغل برا هكذايا يكونوا لا بوسيير تكون عفسه ولا حاجه هكذايا، لازم نشلوهم باش نتفاداو هذيك لا بوسيير. هكذا البنات نديروهم في صفايه ونشلوهم مليح يعني باش نديروهم يتغلاو فوق النار. هكذا كما راكم تشوفوا درت 3 ملاعق كبار تاع الاكليل، نشلوهم كما قلنا مليح. انا هنايا ما ساعدتنيش، شلتهم هكذا، راح ديتهم فوق الماء شللتهم بالطبع هكذا، عاود شلتهم مليح من العين. من بعد حطيتهم في الكاسرونه تاعي هكذا البنات. من بعد ما شللتهم مليح نعاود نجيبهم ونحطهم يقطروا شويه. ندير الماء تاعي هذاك يغلي، كي يبدا يغلي يعني 5 دقائق من بعد الغليان باش نضيف له هذا الاكليل هذايا. ماشي ديروه معاه مباشره، لا يعني تخلوا الماء يغلي لكم 5 دقائق. من بعد تحكموا الاكليل هذا من بعد ما يكون قطر مليح، حطوه في الكاسرونه تاعكم هكذا. نديروا الكاسرونه فوق النار، نشعلوا عليها على نار متوسطه، نخلوها كي تبدا تغلي نحسبوا 5 دقائق ونضيفوا لها هذيك الاكليل هذاك. جيسبر كو راكم فاهميني البنات، وان شاء الله اللي ما فهمتش تكتب لي في التعليقات نعاود نشرح لها مليح. هنا من بعد ما غلى لي 5 دقائق والاكليل هذا كان قطر لي مليح، نضيفوا الاكليل للكاسرونه نخلطوها مليح ونخلوها تغلي يعني 2 دقائق الى 4 دقائق فقط. ما نغلوهش بزاف يعني باش ما تروحلوش هذيك المكونات تاوعو. من بعد واش راح ندير؟ من بعد ما يغلي لي هكا نطفي عليه ونخليه ليله كامله وهو هكا، ما نصفيه ما والو، كيما راهو هكايا. نغطيه يعني بغطيوه ولا بتبسي ولا باي عفسه ونخليه يبات ليله كامله وهو هكا هكذا كيما راكم تشوفوا. نغطيه كيما قلنا، انا عندي طبسي قيس الكاسرونه هذيك، غطيته وخليته ليله كامله حتى برد لي يعني ودا النكهه هذيك تاع التيزانه. كيما نعرفوا لي سيغو اللي يتباعوا عند الفارماسيان يكونوا معمرين بالاعشاب. كيما نعرفوا كاين لي سيرو تاع الاعشاب، كاين تاع الفليو، كاين تاع الاكليل، كاين
وبالنسبه مرضى السكري يعني يحكموا الاكليل هذا السيرو هذا، يديروا في باطا ناتور ولا في كاس حليب ويشربوه، ماشي حيصيبهم كامل السكر. من بعد ما غلا لي ما بردت لي كامل هذيك التيزانه، نصفيها في الطاس ونكيل قيس التيزانه قيس السكر. زعما عندي كاس تيزانه نكيل لها كاس سكر ونحطهم في الكاسرونه نخليهم يغلو حتى يولوا لي كيما ماشي العسيله يعني الشربات هكذا. انا كانوا عندي 2 كيسان تاع تيزانه، درت لهم 2 كيسان تاع السكر هكذا. نحركهم مليح البنات حتى يولوا يذوب لي كامل هذاك السكر هكذا. نقعد رايحه جايه عليها حتى يذوب لي هذاك السكر كامل. من بعد نديرهم فوق الفرن نخليهم يغليو. من بعد ما يبدا يغلي نحسب له 10 دقائق كيما نطيب العسيله هكذا البنات. نخليه يغلي، كي يبدا يغلي هكايا نبدا نحسب له 10 دقائق حتى ل 12 دقيقه هكذا. وكما قلنا البنات هاد السيرو مليح لجميع الفئات، يعني ميم امراض السكر. وعندي هاد الرغوه الكحله اللي تخرج لي نصفيها غير بالمغرف ونحيها ابار. من بعد نخليه يكمل يطيب لي هكذا كيما راكم تشوفوا. قلت لكم امراض السكري البنات اللي عندهم السكر يقدروا يديروا ملعقه كيما تشربي عادي سيرو صباح كي تنوضي على الفراغ في وسط النهار. في الليل كي تجي ترقدي واش ديري؟ حكمي ملعقه وشربيه يعني مع كاس حليب، ولا يعني كاس حليب ما فيهش سكر، ولا باطا ناتور ديري فيها هاد السيرو وشربيه يعني تجيك ما شاء الله، وان شاء الله بالشفاء على كامل الناس وعلى كامل المرضى. هذه هي البنات. هاوليك يعني السيرو تاعنا هنا. من بعد ما برد لي كامل خليته اباغ. شوفوا كش راهو يبان يعني كيما العسل. ديروا في باطا هكا وغطوها مليح وحطوها في الثلاجه يعني مش حيصرى لها والو. هاوليك البنات السيرو تاعنا ان شاء الله تخرج هاد الوصفه كي الحسنه. وبالنسبه يعني التيزانه تاعو قالوا لي بزاف بزاف يعني اصحاب الرجيم يعني تساعدهم بزاف. ديروا يعني اكليل هذا غلوا الماء وحطوه في الماء وخلوه يبات وتشربوه الغدوه من داك. هذه هي البنات، هذه هي الوصفه تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله تسيوها وتعطوني رايكم في التعليقات. وتدعوا الطفله هذيك اللي قلت لكم امها قالت لكم ادعوا لها بالشفاء ان شاء الله، باسكو ما تمشيش. دات لها صابو وما تمشيش كامل في حياتها ما مشات. ان شاء الله ربي يجيب لها شفاء ليها والكامل المؤمنين. وانا ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. دمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه.